السلام عليكم ومرحبا بكم أعزائي الكرام في واحد الحصة اللي غندير فيها إن شاء الله واحد النموذج ديال الامتحان الجهوي رقم 1. إذا في هذه الحصة غنحاول باش نهضر على جميع الفقرات اللي كاينين في الإطار المرجعي، وغنحاول باش نوع لكم يعني الأسئلة، وغنحاول باش نصعب شوية، يعني غنطلع من النيفو شوية ديال هاد التمارين هادو. إذا بالنسبة للإكزرسيس نيميرو 1، لا كيستيون نيميرو 1 résoudre les équations. عندي هاد ليكواسيون نيميرو 1 كما كتلاحظوا هنايا عندي لي بارونتيز. شنو خاصني ندير؟ دونك غندير ديفلوبمون. دونك 3 فوا x هي 3x، 3 فوا بلس 2 هي بلس 6. هنا عندي لي بارونتيز وكاينه هنا موان، غنحيد لي بارونتيز وغنقلب لي سين للداخل، غتولي موان x بلس 5 ايكالا موان 7x. هنا عندي 3x موان x هي 2x بلس 6 بلس 5 هي بلس 11 ايكالا موان 7x. دونك هاد موان 7x غنرجعها اغوش، غنبدل لو سين، غتولي 2x بلس 7x ايكالا هاد بلس 11 ملي غنجيبها لهنا غتولي موان 11. الوغ 2x بلس 7x هي 9x ايكالا موان 11. وكما كتعرفوا الا عندي ax ايكالا b سيتادير x ايكالا ديما هذا على هذا b سور a. كاين شحال من واحد كيجيب هاد هنا كيبدل ليه لي سيني، نو في لا ديفيزيون ما كنقلبوش لو سيني. دونك x ايكالا موان 11 سور 9. دونك لقينا دابا هاد لا سوليوشن. اشنو كندير؟ لو نومبر ou bien la solution de cette équation est le nombre moins 11 sur 9. Donc هذه بالنسبة la première équation. Donc la première équation c'est très simple، ما فيهاش شي إشكال. دابا ندوزو l'équation numéro 2. إذا بالنسبة l'équation numéro 2 كتلاحظوا هنا عندنا الكسر. أنا غنموديفي هادي، غندير مثلا هنا موان، حيت ملي كتكون موان شي وحدين كيوقعوا في الخطأ. دونك اشنو غندير؟ ملي كتبان لكم ايكواسيون فيها الكسور، اول حاجه غندير هي غنوحد المقامات. دونك غندير كسر ناقص كسر كيساوي كسر. اشنو هو المقام الموحد؟ عندي واحد الملتيبل كومان بين هاد لي نومبر 2 3 4 هي 12. غندير هنا 12 وهنا 12. من 2 ل 12 اون ملتيبلي بار 6، غندير 6 فاكتور ديال هاد النوميناتور. وهنايا 3 فوا 4 ايكال 12، دونك هادي غنضربها في 4، دونك 4 فاكتور دو اكس موان 2. وهنا من 4 ل 12 اون ملتيبلي بار 3، دونك هادي غنضربوها حتى هي في 3. فوالا. اذا هنايا اشنو غندير؟ ملي تيكون عندي ايكواسيون وعندي كلها فيها نفس المقام، اشنو كندير؟ كنحيد المقامات، ولكن ما نشرش، حيت الا نشرتو غطيحو في واحد الخطا، غتنساو هاد الاشاره ديال موان فوا موان. دونك هنا الاغلبيه غيطيح في الاشاره ديال موان، غينسى هاد موان هادي، غيدير هنايا 4x موان 8، وهي راه ماشي موان 8. دونك اشنو كندير؟ من الاحسن نحيدو المقامات، نخليو البسط كما هو وما نشرش. غتولي 6 فاكتور ديال x بلس 1 موان 4 فاكتور ديال x موان 2 ايكال 3 فاكتور ديال x بلس 3. من بعد اون فا ديفلوبي 6 فوا x هي 6x، 6 فوا 1 هي 6، موان 4 فوا x هي موان 4x، موان 4 فوا موان 2 هي بلس 8 ايكالا 3x بلس 3 فوا 3 هي 9. 6x ممكن ندير هاد لوبيراسيون هادي. دونك غندير 6x موان 4x هي 2x بلس 6 بلس 8 هي بلس 14 ايكالا 3x بلس 9. اشنو غندير؟ هاد 3x غنجيبها لهنا، غنبدلها لو سين 2x موان 3x ايكالا هاد 9 غتبقى هنايا ادروات، هاد بلس 14 غنجيبوها على اليمين غتولي موان 14. اذا 2x موان 3x هي موان 1x هي موان x ايكالا 9 موان 14 هي موان 5. دونك لقيت هنا موان 5 ايكالا موان x ايكالا موان 5. دونك هادي غنضربها في موان 1 غتولي هي x، وهادي غنضربها في موان 1 غتولي 5. الوغ 5 et ou bien le nombre 5 est la solution de cette équation. Et voilà la réponse de l'équation numéro 2. غنمشيو l'équation numéro 3.
Alors d'abord غندوزو l'équation numéro 3 عندي x plus 3 facteur de 5 plus x au carré moins 9 égale à 0. كما كتلاحظوا هنا عندي équation deuxième degré ها هي la puissance 2. دونك شنو غندير؟ غنفكر هنا واش كاين شي فاكتور كومان اللي هو x. ما كاينش. هنا كاينه x ولكن هنا ما كايناش x. اذا اوتوماتيكمون غنفكر في ايدونتيتي روماركابل. هذه واش ايدونتيتي روماركابل؟ وي فعلا ايدونتيتي روماركابل. كيفاش؟ دونك غنديرو x plus 3 facteur ديال 5 plus x au carré moins 9 هي 3 au carré égale 0. Donc x plus 3 facteur de 5 plus x هذه هي a au carré moins b au carré. Identité remarquable numéro 3 هي x plus 3 facteur de x moins 3 égale 0. Donc كما كتلاحظوا هنا عندي واحد الفاكتور كومان اللي هو x plus 3 كاينه هنا وكاينه هنايا. Donc on va multiplier par x plus 3 x plus 3 puisque هاد الاخرين اللي غيبقاو عندي عندهم لي بارونتيز. دونك غنفتح واحد الكروشي هي 5 plus x moins 3 نسد الكروشي égale 0. دونك هي x plus 3 فاكتور. هنا غنحيدو هاد لي بارونتيز عندي هنا لي بارونتيز مسبوقين بلس. دونك هاد لي سين ما يتبدلوش ملي غنحيد لي بارونتيز. دونك 5 plus x moins 3 égale 0. دونك إلا عندي لي كروشي راه عندهم الدور ديال لي بارونتيز. دونك غتبقى ليا x plus 3 فاكتور ديال غنجمع هاد x plus x هي 2x 5 moins 3 هي plus 2 égale 0. دونك عندي البرودوي بين دو نومبر égale 0 c'est-à-dire que l'un des deux égale 0. عندي القاعدة هي a b égale 0 ça veut dire que a égale 0 ou bien b égale 0. Donc هذه égale 0 c'est-à-dire x plus 3 égale 0 ou bien هذه 2x plus 2 égale 0. Donc x égale هاد plus 3 غنجيبو هنا غتولي moins 3 ou bien 2x égale هاد plus 2 غنجيبوها لl'autre côté هي moins 2. Donc x égale moins 3 ou bien x égale moins 2 sur 2. نكملو x égale moins 3 ou bien x égale moins 1. Donc les nombres moins 3 et moins 1 sont des solutions de cette équation. Et voilà la réponse de la troisième équation. D'abord, on va la partie الثانية اللي هي les inéquations. بالنسبة la deuxième partie, résoudre les inéquations. La première inéquation x.3 supérieur ou égal à 0. اشنو غندير؟ غندير à gauche les nombres inconnus اللي فيهم x و à droite les nombres اللي هما باينين اللي ما فيهمش l'inconnu c'est-à-dire اللي ما فيهمش x. Donc x supérieur ou égal à moins 3 غنجيبو لهنا غتولي 3. Voilà la réponse. اشنو كنديرو؟ tous les nombres. Donc tous les nombres supérieur ou égaux à 3 sont des solutions de cette inéquation. Donc هذا هو la réponse ديال la première inéquation. Deuxième inéquation 3x moins 5 inférieur ou égal à 5x plus 2. Donc اش غنديرو هنايا؟ غنديرو لي nombres inconnus اللي فيهم les inconnus à gauche و لي nombres اللي ما فيهمش l'inconnu à droite. و اي عدد كنحولو من طرف الى طرف كنبدلو لو سيني. دونك 3x غتبقى 5x اللي كانت à droite غنجيبوه à gauche لو سين غيتبدل يعني moins 5x inférieur ou égal à 2 غتبقى moins 5 غنجيبوها لوطر كوتي غتولي plus 5. 3x moins 5 هي moins 2x inférieur ou égal à 2 plus 5 هي 7. عندي هنا جوج ديال الطرق ممكن نديرهم، اما غنضرب كلشي في موا ولا غندير مباشره لا ديفيزيون. دونك مباشره غندير لا ديفيزيون سيتادير x
غنبدلو هاد الرمز هذا. علاش؟ لان غنقسم على واحد لو نومبر اللي هو نيجاتيف، سيتادير 7 سور هاد موان 2 غتجي هنايا. شحال من واحد ملي كيدير هنايا هاد لو نومبر كيجيبو هنا كيبدل لو سين. نورمال ما تبدلوش لو سين حيت في لا ديفيزيون ما كنبدلوش لو سين. وهاد موان ممكن دير الفوق ما كنخليهاش لتحت. دونك اكس غندير بحال هكا سوبيريور ا موان 7 سور 2. دونك الجمله اللي غندير دونك هنا سور 2 باش تبان لكم مزيان. دونك غندير دابا لا فراز. دونك غندير tous les nombres supérieurs ou égaux. Donc tous les nombres supérieurs ou égaux à moins 7 sur 2 sont des solutions de cette inéquation. غنمشيو لا troisième inéquation. X plus 1 sur 3 plus 3 supérieur ou égal à 3x plus 5 de 2 sur 2. الوغ ملي كتعطيكم هاد لا فورم ديال انيكواسيون بحال الشكل هذا كما قلت لكم بحال لي زيكواسيون، غنوحد المقامات كندير كسر زائد كسر سوبيريور ايكالا واحد الكسر. هنا غنوحد المقامات، المقام الموحد هو 6. من 3 ل 6 اون ملتيبلي بار 2 دونك هادي غنضربها في 2 دونك 2 فاكتور ديال اكس بلس 1. هنا عندي سوغ 1 من 1 ل 6 ضربنا فوا 6 هادي غنضربها في 6 دونك 6 فوا 3. هنا من 2 ل 6 اون ملتيبلي بار 3 دونك غنديرو 3 فاكتور ديال هادي سيتادير 3 اكس بلس 5. من بعد كنحيد المقامات دونك 2 فاكتور ديال اكس بلس 1 بلس 6 فوا 3 سوبيريور ايكال 3 فاكتور ديال 3 اكس بلس 5. 2 fois x هي 2x 2 fois 2 هي بلس 2 بلس 6 fois 3 هي 18 supérieur égal à 3 fois 3x هي 9x 3 fois 5 هي بلس 15. غنجمع داكشي اللي ممكن يتجمع. هنا عندي ممكن ندير هاد لوبيراسيون 2 fois 2 بلس 18 دونك هي 2x بلس 2 بلس 18 هي 20 supérieur ou égal à 9x بلس 15. غندير 2x هاد 9x غنجيبوها الكوتي اغوش غنبدل لو سين هي موان 9x سوبيريور ايكال 15 بلس 20 غنجيبها هنا غتولي موان 20. 2x موان 9x هي موان 6x موان 7x سوبيريور ايكال 15 موان 20 هي موان 5. اما غنضرب هادي في موان 1 وهادي في موان 1 وغنشونجي لو سين، ولا غندير لا ديفيزيون ديريكتومون ونشونجي لو سين. دونك هي x inférieur ou égal à هنا كنبدلو لو سين. اتونسيون ردوا البال لو سين غنبدل لو سين. علاش؟ لان غنقسم على واحد لو نومبر اللي هو نيجاتيف موان 5 سور موان 7 و موان 5 سور موان 7 هي 5 سور 7 دونك x inférieur ou égal à 5 sur 7. دونك اشنو غنقول كوم ريبونس؟ دونك tous les nombres inférieur ou égaux à 5 sur 7 inférieur ou bien غير باش هنايا خدمنا كلشي او ايكال غندير مثلا هنا غندير strictement par exemple. هنا اللي درت strictement هنا strictement voilà tous les nombres inférieurs strictement. دونك ما غاديش ندير او ايكو غندير strictement à 5 sur 7 sont des solutions de cette inéquation. Et voilà pour la partie 2 concernant les inéquations. D'abord, nous allons la troisième partie des systèmes.
Donc, concernant la partie 3, petit a, résoudre le système. عندي هذا لو سيستيم هذا. دونك أول حاجة كنلاحظ بأن عندي الكسر، إذا خاصني نتخلص من المقام. دونك أشنو غندير؟ غنسيباري هادي، غندير هي x sur 2 plus y sur 2 égale 9. دونك فرقت هاد الجوج. L'équation numéro 2 reste comme elle est, c'est-à-dire x plus 5y égale 62. من بعد هنا غنوحد المقامات. المقام الموحد هو 2. ندير هنا 2 2 2. دونك الوغ من 2 ل 2 ضربنا فوا 1، هادي غنضربها في 1 سيتادير اكس. من 2 ل 2 ضربنا في 1، هادي غنضربها في 1 هي ايكغيك. وهنا عندي المقام هو 1. من 1 ل 2 اون ملتيبليي باغ 2، هادي غنضربها في 2 هي 18. والثانيه غتبقى كيما هي اكس بلس 5 ايكغيك ايكالا 62. من بعد شنو كندير؟ كنلاحظ بان ايكواسيون نيميرو 2 عندهم نفس المقام، كنتخلص من المقامات. دونك غتولي هي اكس بلس ايكغيك ايكالا 18. ولا دوزيام ايكواسيون هي اكس بلس 5 ايكغيك ايكالا 62. دونك اشنو غندير؟ غنطبق واحد لا ميثود اللي كنا درنا قبل. عندكم الاختيار في لا كومبينيزون لينيير ولا سبستيتيسيون ولا ريزولوسيون غرافيك. انا غندير اسهل طريقه اللي كاينه هي كومبينيزون لينيير. اشنو غندير؟ باش نلقى اكس خاصني نقصي ايكغيك. الطريقه باش نقصي ايكغيك ديجا هادشي راه درت سي سيونس في لي سيستيم، دونك غترجعوا يعني لي سيونس ديال السيستيم باش تفهموا الطريقه. دونك هنا عندي الكوفيسيون ديال ايكغيك الفوق هي 1، كنحطها هنا 1 فوا، والكوفيسيون ديال ايكغيك في ليكواسيون نيميرو 2 هي 5 بلس 5، كنحط هنا 5. وضروري كما قلت لكم واحد من هادو نشونجي ليه لو سين، سيتادير كنضربو في موان 1. مثلا هذا غنضرب في موان، يعني هاد ليكواسيون هادي غنضربها في موان 5، وهاد ليكواسيون غنضربها في 1، سيتادير il reste comme il est. دونك اشنو غيولي سيستيم جديد؟ غتولي هي موان 5 فوا اكس هي موان 5 اكس، موان 5 فوا بلس ايكغيك هي موان 5 ايكغيك ايكالا موان 5 فوا 18 هي موان دونك 90. الوغ بالنسبه للثانيه غتبقى كيما هي، سيتادير اكس بلس 5 ايكغيك ايكالا 62. غندير هنا لاديسيون بين لي دو، عندي هنا موان 5 ايكغيك بلس 5 ايكغيك دونك سون دو نومبر اوبوزي، غنضرب عليهم غتبقى ليا موان 5 اكس بلس 5 بلس اكس هي موان 4 اكس ايكالا موان 90 بلس 62. موان 4 اكس ايكالا موان 90 بلس 62 هي موان 28. Alors x égale à moins 28 divisé par moins 4. D'où x égale à moins مع moins هي plus 28 divisé par 4 هي 7. Alors حنا لقينا x. غنمشي دابا غنعاود هاد السيستيم هذا، ماشي غنعاود هادي من الاول، نو غندير هادي وغنقصي y وغنقصي x باش نلقى y. دونك غنعاود السيستيم كما هو x plus y égale à 18. وبالنسبه للايكواسيون نيميرو 2 هي x بلس 5 y ايكالا 62. اشنو غندير؟ خاصني دابا نقصي x باش نلقى y. داكور، غناخذ لي كوفيسيون. هنا الكوفيسيون ديال x هنا 1، غنجيب هنا 1 فوا الكوفيسيون ديال x هنا هي 1، غنديرها هنايا. وضروري حتى نشونجي مع لو سيني، سيتادير الاولى ولا الثانيه بحال بحال. انا درت لا دوزيام ايكواسيون، هادي غنضربها في 1 il reste comme il est، وهادي ملي غنضربوها في موان 1 غنشونجي لي سيني كاملين. موان 1 فوا اكس هي موان اكس، موان 1 فوا 5 ايكغيك هي موان 5 ايكغيك ايكالا موان 1 فوا 62 هي موان 62. غندير دابا لاديسيون بينهم بجوج. دونك هادو دو نومبر اوبوزي غنضرب عليهم، غتبقى ليا ايكغيك موان 5 ايكغيك ايكغيك موان 5 ايكغيك ايكال 18 موان 62. y moins 5y هي moins 4y égale 18 moins 62 هي moins 44. Alors y égale moins 44 sur moins 4. D'où y égale moins مع moins هي plus 44 divisé par 4 هي 11. Voilà y. Donc اش كنديرو في لا فراز؟ غنديرو لو كوبل
لو كوبل x هو الاول 7 و y هي 11 et la solution de ce système. Voilà pour petit a. دابا باش نديرو فيريفيكاسيون واش عندنا صحيح ولا لا، غنعوض x ب 7 و y ب 11 هنا. دونك غنحسب هنا 7 قلنا وهذه 11. 7 بلس 11 هي 18. 18 ديفيزي بار 2 هي 9. فعلا صحيح، وخاصني نعوض حتى هنا نشوف واش صحيح ولا لا. هنا قلنا 7 وهنا قلنا 11. دونك 5 فوا 11 هي 55. 55 غنزيد عليها 7. 55 بلس 7 ها هي، عندنا درنا 55 بلس 7 هي 12 هي فعلا 62. دونك عندنا جوست 100%. دابا غندوز للبتي بي. الوغ بالنسبه للبي تو دابور راه هذاك السيستيم قبل راه عاودته هنايا. دونك السيستيم اللي كان عندي اللي درنا ليه موديفيكاسيون وها لي سوليوشن. ربما هذا البروبليم يكون عنده علاقه بالسيستيم بويسك عندي هنا بي وعندي السيستيم في لا كيستيون ا عندي على السيستيم. دونك يقدر تكون بيناتهم علاقه. داكشي باش خديت هاد لي دوني هنايا. وردوا البال هاد القضيه هادي ملي كيكون عندكم واحد لابارتي فيها ا بي سورتو في هاد لي سيستيم غالبا غتكون واحد العلاقه بيناتهم. دونك كما غنديرو هنا ان شاء الله. دونك هذا بعد هذا النموذج ديال الامتحان راه خديت يعني من الامتحانات اللي دازو قبل. كل امتحان كناخذ منه شويه وكنحاول باش ناخذ التمارين اللي هما صعاب شويه. الوغ كنحاول باش ننوع اون ميم طون باش تكون عندكم فكره وتكونوا على درايه بداكشي اللي كيتعطى في ليكزامان. وكنتمنى لكم التوفيق. دونك بالنسبه للبروبليم pour acheter un cadeau pour 620 dirhams, Samir a utilisé 18 pièces d'argent de 10 dirhams. C'est-à-dire استعمل واحد 18 pièces ديال 10 dirhams et celle de 50 dirhams. La question هي quel est le nombre de pièces d'argent de chaque type. يعني بغينا شحال من بياسة اللي دار ديال 10 درهم وشحال من بياسة ديال 50 درهم. حنا عندنا في التوتال 18 بياس ولكن ما عرفناش شحال ديال 10 درهم وما عرفناش شحال ديال 50 درهم. دونك ملي كيتحط لكم بروبليم في السيستيم عندنا لي زيتاب ا ريسبكتي. لا بروميير ايتاب هي choix des inconnus. La deuxième étape, mise en système. Troisième étape, résolution du système. La quatrième étape, conclusion. Ou la cinquième et la dernière étape, vérification. غنبدا بلا première étape اللي هي choix. Donc غندير choix des inconnus. Donc choix des inconnus. C'est-à-dire غنقرا مزيان لا كيستيون وغنجبد منها يعني les inconnus. اش هي لا كيستيون؟ quel est le nombre de pièces d'argent de chaque type. اذا عندي هنا دو تيب ديال بياس d'argent. كاين بياس ديال 10 درهم وكاين بياس ديال 50 درهم. دونك غنسمي x soit x les pièces de 10 dirhams, soit x le nombre de pièces, c'est un nombre. Donc soit x le nombre de pièces de 10 dirhams et y le nombre de pièces de 50 dirhams. حيت هادشي اللي بغينا نلقاو حنايا. شنو هي لا كيستيون؟ بغينا لو نومبر دو بياس دو 10 درهم شحال و لو نومبر دو بياس دو 50 درهم سيتادير شحال.
شحال كاين من هاد التيب وشحال كاين من هاد التيب. هادي بالنسبه للشوا دي زانكوني. غنديرو دابا ميز اون سيستيم، ميز اون سيستيم، يعني انا غندير السيستيم ديالي. دونك غنديرو هنايا سيستيم وغنقرا. Pour acheter un cadeau pour 620 dirhams, Samir a utilisé 18 pièces d'argent. ديالاش؟ ديال 10 درهم وديال 50 درهم. اشنو هو البياس ديال 10 درهم؟ اشنو عطيناه؟ هي اكس، لو نومبر ديالها هي اكس. دونك اشنو غنديرو؟ هنا ديال 10 درهم قلنا اكس، ولو نومبر ديالهم هي اكس، دونك غنديرو هي 10 اكس بلس وشحال ديال 10 درهم. و باردون، قبل ما ندير هادي خاصني ندير بعدا ايكواسيون نيميرو 1 باش ما نخلفش لوغدا. Pour acheter un cadeau de 620 dirhams, Samir a utilisé 18 pièces. اشنو هما البيس اللي كاينين؟ كاين ديال 10 درهم وكاينين ديال 50 درهم. شحال في التوتال؟ هي 18 بيس. دونك غندير اكس سيتادير لو نومبر دو بيس دو 10 درهم بلس ايكغيك اللي هو لو نومبر ديال لي بيس ديال 50 درهم. شحال في التوتال؟ 18 بيس. اذا المجموع ديال هاد لي بيس هادو هو 18. يقدر تكون هنا مثلا 2 هنا 16، يقدر تكون هنا 10 هنا 8، يقدر تكون هنا 5 وهنا 13 ainsi de suite. دونك x plus y égale 18. نكملو. Donc Samir a utilisé 18 pièces d'argent de 10 dirhams. Donc هنا شحال من pièces ديال 10 درهم اللي كاينه؟ قلنا x le nombre de pièces de 10 dirhams c'est-à-dire 10x. Le montant هو 10x. إلا كانوا 2 pièces ديال 10 درهم غتولي 2 fois 10. إلا كانوا 3 غديروا 3 fois x. إلا كانوا 10 هي 10 fois x. شحال لو نومبر ديال البياس ديال 50 درهم؟ قلنا لو نومبر ديال دو بياس دو 50 درهم هي ايكغيك. اذا في التوتال ديالهم هي 50 ايكغيك ايكالا شحال المجموع ديال لا سوم؟ هي 620. فوالا دونك هادي ميز اون سيستيم. دابا غنمشيو ل ريزولوسيون دو سيستيم. ريزولوسيون دو سيستيم. دونك شنو غنديرو في ريزولوسيون دو سيستيم؟ غنعاود هاد السيستيم هذا، وخاصني نلاحظ واحد الملاحظه بان هنا عندي 10 50 620. دونك هاد لي نومبر ادمي لا ديفيزيون بار 10. دونك غنحيد لي زيرو. دونك x بلس y ايكال 18، وهنا عندي 10x بلس 50y ايكال 620. دونك هنا غنقسم هادي على 10 وغنقسم هادي على 10 وغنقسم على 10 بوغ سامبليفيي يعني لو سيستيم. اشنو غيولي عندي؟ هي x بلس y ايكال 18، وهنا غتولي 10 ديفيزي بار 10 هي 1 x بلس 50 ديفيزي بار 10 هي 5. دونك غندير 5y ايكال 620 ديفيزي بار 10 هي 62. هادي هي هادي. دونك هو داك السيستيم اللي درنا قبل فعلا بيناتهم واحد لا ليزون. دونك اشنو غندير؟ لدينا ولا اون d'après la question petit a, la solution ou bien le couple اشنو هو لا سوليوشن ديال السيستيم؟ هو لو كوبل 711. لو كوبل 711 اي لا سوليوشن de ce système. احنا لقينا ريزولوسيون دو سيستيم لقيناه هو 711. دابا غنمشيو ليطاب اللي من بعد كونكلوزيون. دونك كونكلوزيون كونكلوزيون غنرجع لهنا شوا دي زانكوني. اش سمينا اكس؟ لو نومبر دو بياس دو 10 درهم. شحال عندنا هنا اكس؟ هي 7. Donc 7 est le nombre de pièces
de 10 dirhams et شنو هي y le nombre de pièces de 50 dirhams. هنايا شحال y هي 11 et 11 le nombre de pièces de 50 dirhams. احنا لقينا دابا لي زانكونو اللي كنقلب عليهم. دونك عندي 7 بياس ديال 10 درهم وعندي 11 بياس ديال 50 درهم. الا بغينا فيريفيكاسيون هادي باش كتاكدوا بلي راه عندكم لا ريبونس صحيحه 100%. شنو غندير؟ Samir a acheté un cadeau pour 620 dirhams. Samir a utilisé 18 pièces. 18 pièces يعني في التوتال شحال البياس ديال 10 درهم هي 7 بلس شحال البياس ديال 50 درهم هي 11 هي شحال ايكالا 18. ها هي الاولى. ومن بعد Samir a utilisé un gain d'argent de 10 dirhams et celle de 50 dirhams. دونك شنو قلنا على لو نومبر ديال البياس ديال 10 درهم هو 7. دونك غناخد 7 لو نومبر دو بياس دو 10 درهم هي 7. دونك غندير 7 fois 10 7 fois 10 غنزيد عليه لو نومبر دو بياس دو 50 درهم شحال هي 11. دونك غنديرو 11 fois 50 ايكالا 7 fois 10 هي 70 بلس 11 fois 50 هي 650. إلا درنا توتال هي دونك هنا 0 12 هي 6 دونك 620 دونك سي جوست 100%. إذا هذا فيما يخص ليكزارسيس نيميرو 1. دونك دابري داكشي اللي عندكم في الإطار المرجعي اللي عندكم لي زيكواسيون لي زينيكواسيون و سيستيم و بروبليم. دونك غندوزو دابا ليكزارسيس نيميرو 2. اشنو فيه؟ فيه لو روبير دون لو بلان وفيه ليكواسيون ريدويت ليكواسيون دين دروات. فوالا هادشي اللي فيه. دونك على بركة الله ندوزو للتمرين رقم 2. الوغ بالنسبة لإكزارسيس نيميرو 2 هنا عندي سوا او يجي ان روبير اورتونورمي اون كونسيدير لي بوين A لي كوردوني ديالو B C و D لي كوردوني ديالها هي A B. لا بروميير كيستيون ديتيرميني لي كوردوني دو فيكتور A B. دونك القاعدة ديال لي كوردوني ديال الفيكتور هي كنديرو A B دونك إكس B موان إكس A وهنا كنديرو Y B موان Y A. دونك هذه هي القاعدة ديال لي كوردوني ديال واحد الفيكتور. دونك A B وكنعوض إكس B إكس ديالها هي 1 موان شحال إكس A موان 1 مع هاد موان غتولي بلس 1 Y B 3 موان Y A ها هي A Y ديالها هي 2. ألوغ A B دو كوردوني 1 بلس 1 هي 2 3 موان 1 هي 1. فوالا لي كوردوني ديال الفيكتور A B. La deuxième question, calculer la distance AC. إذا في لا ديستونس ديما قلت لكم راه كاين غاسين كاري كبير وعندنا الأو كاري. دونك اشنو كندير؟ هي إكس سي موان إكس أ لو تو أو كاري بلس إكغيك سي موان إكغيك أ لو تو أو كاري. إكغيك سي موان إكغيك أ لو تو أو كاري. ودابا غنعوض إيكالا دونك أ سي إيكالا غاسين كبير إكس سي هي موان 4 موان هي إكس أ هي موان 1 مع هاد الموان غتولي بلس 1 لو تو أو كاري ردو البرا كاينة الأو كاري بلس إكغيك سي هي إكغيك سي هي 1 موان إكغيك أ ها أ إكغيك ديالها هي 2 لو تو أو كاري. ألوغ دابا غنحسب دونك أ سي إيكالا راسين كاري موان 4 بلس 1 هي موان 3 غنحط موان 3 اونتر بارونتيز لو تو أو كاري بلس 1 موان 2 هي موان 1 لو تو أو كاري إيكالا راسين كاري ديال موان 3 لو تو أو كاري هي 9 بلس موان 1 أو كاري هي 1. ألوغ AC la distance AC égale à racine carrée 9 plus 1 هي 10. Et voilà la distance AC. غنمشيو ل la troisième question. La troisième question, déterminer A et B tels que A, B, C, D parallélogramme.
دونك شنو هي ا بي؟ ا بي هي لي كوردوني ديال لو بوين دي اللي ما عرفناش. حنا بغينا نلقاو شحال لي فالور ديال ا و بي. شنو كندير؟ اول حاجه كنرسم باراليلوغرام باش يبان ليا شنو هما لي دو فيكتور اللي هما بحال بحال. دونك هنا كنديرو ا بي سي دي. دونك ا بي سي دي ا بي سي دي. دونك شنو هما لي فيكتور اللي بحال بحال؟ سيتادير كو ا بي ايغالا فيكتور دي سي. ا بي فيكتور ا بي ايغالا فيكتور دي سي. دونك خاص يكون عندي لي كوردوني ديال ا بي. ديجا عندي لي كوردوني ديال ا بي ها هما، الا ما عنديش خاصني نحسبهم. اون ا لي فيكتور بيان لي كوردوني ديال فيكتور ا بي هي 2 1. دابا غنحسب لي كوردوني ديال دي سي. دي سي اشنو هي القاعده ديال دي سي؟ فيكتور ديال او بيان لي كوردوني ديال فيكتور هي اكس سي موان اكس دي يكراك سي موان يكراك دي. ومن بعد غنعوض اكس سي. شحال اكس سي؟ ها هي سي اكس ديالها هي موان 4 موان ها هي اكس دي ها هي دي اكس ديالها هي ا هي اللي كنقلبوا عليها. و يكراك سي هي 1 موان يكراك دي ها هي دي يكراك ديالها هي بي. فوالا لي كوردوني ديال دي سي. دونك اشنو غندير؟ عندي هنا ا بي ايكال دي سي. ها هما لي كوردوني ديال ا بي ها هما لي كوردوني ديال دي سي. اشنو غندير؟ غندير لابسيس ديال دي سي سيتادير هذا ايكال لابسيس ديال ا بي سيتادير هذا. دونك موان 4 موان ا ايكال 2. دونك موان 4 موان ا ايكال هاد 2 وهذا ايكال 1 اي 1 موان بي ايكال 1. الوغ موان ا ايكال 2 غتبقى هنايا. موان 4 غنجيبوها لوطر كوتي غنبدل لو سيني هي بلس 4. وهنا عندي موان بي ايكال 1. هاد 1 غنجيبو لهنا غتولي موان 1. دونك موان ا ايكال 2 بلس 4 هي 6. وهنا موان بي ايكال 1 موان 1 هي 0. دونك عندي هنايا موان ا ايكال 6 سيتادير ا ايكال موان 6. وهنا بي ايكال هادي غنضربها في موان 1 غتولي هي بي وهادي غنضربها في موان 1 هي 0. دونك فوالا لي فالور ديال ا و بي. دونك هذا باش يكون عندنا باراليلوغرام لي كوردوني ديال دي هي ا بي سيتادير لي كوردوني غتولي هي موان 6 0. دونك جاوبنا على السؤال ديتيرميني ا و بي. ها هي ا ها هي بي. باسون على كاتريام كيستيون. بالنسبه لا كاتريام كيستيون ديتيرميني لي كوردوني دو ام تيل كو ا ميليو دو سيغمون سي ام. اذا هنا كاين بزاف ديال لي ميثود اللي ممكن دار. هنا شنو غندير؟ غنستعمل هاد المعطى. اش كيعني ا ميليو دو سي ام؟ سيتادير اكس ا ايغالا و ايغريك ا ايغال ا ميليو دو سي ام يعني اكس ا ايغالا اكس سي بلس اكس ام ديفيزي بار 2. اكس سي بلس اكس ام ديفيزي بار 2 حيت ا ميليو ديال سي ام. وهنا اتونسيون اللي كيدير موان ما كنديروش موان كنديرو هنا بلس. هنا ايغريك ا هي يكراك ا هي يكراك سي بلس يكراك ام ديفيزي باغ 2. ومن بعد كنعوض داكشي اللي كنعرف. اكس ا هي موان 1 ايكالا اكس سي شحال؟ هي سي اكس ديالها هي موان 4 بلس اكس ام. اكس ام هي لانكوني اللي كنقلب عليه ديفيزي باغ 2. يكراك ا ها هي ا يكراك ديالها هي 2 ايكالا يكراك سي ها سي يكراك ديالها هي 1 بلس يكراك ام ديفيزي باغ 2. دونك اشنو غندير هنا؟ هادوك التلاميذ اللي كاين الفوق اشنو غديرو؟ هنا عندي سور ما كاين والو يعني سور 1 عقلوا عليها. وهنا ما كاين والو يعني سور 1. اشنو غندير؟ بغيت انا نلقى اكس ام وبغيت نلقى ايكغيك ام ولكن في هاد ليكريتور اكس ام كاينه الفوق. غندير 1 فوا هادي هيا نديرها لكم بالتفصيل. 1 فاكتور ديال هاد موان 4 بلس اكس ام ايكالا هذا فوا هذا موان 1 فوا 2. اذا جداء ديال هذا في هذا ايكالا هذا في هذا يعني المقام في البسط كيساوي البسط في المقام. وهنا نفس الشيء 1 فاكتور ديال 1 بلس يكراك ام ايكالا هذا فوا هذا سيتادير 2 فوا 2. 1 فاكتور ديال موان 4 بلس اكس ام هي موان 4 بلس اكس ام ايكالا موان 1 فوا 2 هي موان 2. 1 فاكتور ديال 1 بلس يكراك ام هي 1 بلس يكراك ام
إيكالا 2 fois 2 هي 4. إذا هنا عندي إيكواسيون مجهول في طرف معنوي في طرف إكس إم إيكالا موان 2 موان 4 غنجيبو هنا غتولي بلوس 4. وهنا 1 بلوس إيكغيك إم سيتادير إيكغيك إم إيكالا 4. هاد بلوس 1 غنجيبو هنا غتولي موان 1. إكس إم إيكالا موان 2 بلوس 4 هي 2. إيكغيك إم إيكالا 4 موان 1 هي 3. Alors les coordonnées ديال لو بوان M هي 2 3. Voilà la réponse. ندوزو la question suivante. بالنسبة la cinquième question, déterminer les coordonnées de n telles que moins 2an plus 3bn égale à ac. هنا كاين بزاف ديال لي ميثود. انا غنوريكم واحد الطريقة اللي ممكن نعتبروها سهلة. غندير واحد السيستم فيه دو زيكواسيون. ليكواسيون الاولى غيكون فيه لي زيكس والإيكواسيون الثانية غيكون فيه لي زيكغيك، سيتادير هي موان 2 فاكتور اشنو هو لابسيس ديال ان هي اكس ان موان اكس ا بلس 3 فاكتور اشنو هو لابسيس ديال بي ان هي اكس ان موان اكس بي ايكالا شنو هو لابسيس ديال ا سي هي اكس سي موان اكس ا. دونك هنا تعاملنا غير بلي زيكس. واشنو كنقلب على هنايا اكس ان كنقلب على اكس ان من بعد غنقلب على غندير لي زيكغيك موان 2 فاكتور موان 2 فاكتور ديال إيكغيك موان إيكغيك أ بلس 3 فاكتور ديال إيكغيك إن موان إيكغيك بي إيكالا إيكغيك سي موان إيكغيك أ. دونك إكس إيكغيك إن موان إيكغيك أ بلس 3 فاكتور إيكغيك إن موان إيكغيك بي إيكالا إيكغيك سي موان إيكغيك أ. دونك هنا لي زيكس هنا لي زيكغيك. من بعد غنعوض هي موان 2 فاكتور. دابا غنشوف الأولى إكس إن هي اللي كنقلب عليها موان إكس أ شحال هي أ إكس أ هي موان زان مع هاد موان غتولي بلس أن بلس 3 فاكتور إكس إن غتبقى موان إكس بي بي إكس ديالها هي واحد إيكالا إكس سي شحال هي سي إكس ديالها هي موان 4 موان إكس أ هي أ إكس ديالها هي موان زان مع هاد موان هي بلس أن. نجيو هنا غنديرو موان 2 فاكتور إيكغيك إن غتبقى موان إيكغيك أ أ إيكغيك ديالها هي 2 بلس 3 فاكتور إيكغيك إن لانكون اللي كنقلب عليه موان إيكغيك بي هي بي إيكغيك ديالها هي 3 إيكالا إيكغيك سي هي 1 موان إيكغيك أ إيكغيك أ هي 2. دابا غيبقى ليا الكالكول. دونك غنديرو développement. La première équation, moins 2 fois xn, il y a moins 2 xn. Moins 2 fois plus 1, il y a moins 2. Plus 3 fois xn, il y a plus 3 xn. Plus 3 fois moins 1, il y a moins 3. Égale à moins 4 plus 1, il y a moins 3. On va aller l'équation numéro 2. Moins 2 fois yn, il y a moins 2 yn. Moins 2 fois moins 2, il y a plus 4. Plus 3 fois yn, il y a plus 3 yn. Plus 3 fois moins 3, il y a moins 9. Égale à 1 moins 2, il y a moins 1. نكمل. غنجمع هادو. Moins 2 xn plus 3 yn هي xn. Moins 2 moins 3 هي moins 5. Égale à moins 3. إذا جمعت هاد الجوج وجمعت هاد الجوج وهادي بقات كيما هي. Moins 2 yn plus 3 yn هي yn. Plus 4 moins 9 هي moins 5. Égale à moins 1. Alors, xn égale à moins 3. هاد moins 5 غنجيبو لهنا غتولي plus 5 اللي هي 2. وهنا yn égale à moins 1. هاد moins 5 غنجيبو لهنا غتولي plus 5 égale à moins 1 plus 5 هي 4. Donc xn égale à 2, yn égale à 4, d'où les coordonnées ديال le point n هي 2, 4. Et voilà la réponse. غنمشيو la question numéro 6. La question numéro 6, déterminer l'équation réduite de la droite AB.
اشنو كنا قلنا على لا droite AB l'équation réduite de la droite AB c'est qu'elle se forme ديال donc ندير AB entre parenthèses de points y égale à mx plus p donc mx plus p عندي هنا deux inconnus اللي هما m و p. اش كيتسمى m coefficient directeur de la droite AB. donc هادشي درنا في الحصص ديال l'équation ديال la droite. donc m calculons m. شنو الطريقه باش كنحسب m؟ كنديرو m égale قاعده سميتها لا droite AB m égale كنديرو y b moins y a sur x b moins x a. هذه قاعده كنا تكلمنا عليها شحال من مره. دونك غنعوض y b ها هي b y ديالها هي 3 moins y a ها هي a y ديالها هي 2 sur x b هي 1 moins x a هي moins 1 مع موان غتولي بلس 1 هي شحال 3 moins 2 هي 1 sur 2. فوالا لقينا دابا m. دونك اشنو غتولي l'équation réduite de la droite AB هي y égale 1 sur 2 x plus p. دابا غنحسب p. calculons p. p كنلقاوها دائما بنفس الطريقه. شنو هي؟ غناخذ واحد لو بوين كي ابارتي ان سيت droite لا يا اما a يا اما b. ناخذ مثلا a. on a a appartient à la droite AB. donc a appartient à la droite AB. donc غتولي y وهاد x غنعوضهم بلي كوردوني ديال a c'est-à-dire y a égale 1 sur 2 x a plus p. شحال y a ها هي a y ديالها هي 2 égale 1 sur 2 fois شحال x a ها هي a x ديالها هي moins 1 plus p. donc غندير 2 égale 1 sur 2 fois moins 1 هي moins 1 demi plus p. 2 غتبقى moins 1 demi غنجيبوها l'autre côté غنبدلو لو سين هي plus 1 sur 2 égale p. غنوحدو المقامات. المقام الموحد هو 2 2 fois 2 هي 4 plus 1 fois 1 هي 1 4 plus 1 هي 5 sur 2 égale p. donc لقينا p d'où l'équation réduite de la droite AB est y égale 1 sur 2 x plus p اللي هي 5 sur 2. et voilà la réponse. هذه هي l'équation réduite de la droite AB. دابا غندوزو la question numéro 7. alors بالنسبه ل 7e question soit la droite D d'équation هي هذه la droite ديال l'équation ديال la droite D 3x moins 2y plus 1 égale à 0. la première question c'est-à-dire petit a déterminer le coefficient directeur de la droite D. هنا عندكم واحد الاشكال. شحال من واحد غيقول لي le coefficient directeur de la droite D هو 3 ماشي 3. نو ماشي 3. علاش؟ لان باش نلقى لو كوفيسيون ديريكتور ديال واحد لا دروات خاصني نلقى هاد لا فورم ديال ليكريتور. خاصني نلقى y ايغالا mx بلس p. ملي كتكون عندي هاد لا فورم هادي عاد كيبان ليا هو هذا الكوفيسيون ديريكتور ديال لا دروات. واش عندي هاد ليكريتور هادي؟ نو عندي 3x moins 2y plus 1 égale 0. خاصني نلقى y ايغالا. ملي غنلقى y ايغالا هذيك الساعه عاد نهضر على الكوفيسيون ديريكتور. اشنو غندير؟ on a 3x moins 2y plus 1 égale 0. اشنو هو لوبجيكتيف ديالي؟ نلقى الكوفيسيون ديريكتور ديال لا دروات دي. يعني خاص اول مرحله خاصني نلقى y ايغالا. خاصني ليبيري y c'est-à-dire نلقى y ايغالا. نلقى y en fonction de x et un autre nombre. اشنو غندير؟ غنعزل moins 2y هي الاولى moins 2y ايغالا 3x غنجيبها لهنا غتولي موان 3x نبدلو لها لو سيني. هاد بلس 1 غنجيبو لهنا غتولي موان 1. اذا 3x جبتها هنا بلس 1 جبتها هنا بدلنا لهم لو سيني. هاد الموان هادي خاصها نتخلص منها. غنضرب كلشي في موان 1 غتولي 2y ايغالا 3x بلس 1. انا قربت دابا نوصل y. من بعد شنو كندير؟
غنحيد هاد 2 اللي كاينه مع إكغاك. هنا كاينه لا ملتيبليكاسيون، ملي غنجيب هاد 2 لهنايا غتولي ديفيزيون، سيتادير إكغاك إيكالا 3. غنديفيزيها باغ 2 وغندير إكس، وهاد بلس 1 حتى هي غنديفيزيها باغ 2. إذا هاد 2 جبنا لهاد المقام ديال 3 وجبنا لهاد المقام ديال 1، هي هادي. دونك دابا ولات عندي هاد لا فورم ديال إكغاك إيكالا ام إكس بلس بي. دونك اشنو هو الكوفيسيون ديريكتور د لا droite دي؟ هو 3 sur 2. دونك لو كوفيسيون directeur de la droite D est 1 sur 2. C'est-à-dire, pardon, 3 sur 2. C'est-à-dire M dial D égale à 3 sur 2. Voilà le coefficient directeur de la droite D. La question suivante. La question B. Détermine l'équation réduite de la droite delta 1 passant par B et parallèle. واخا ما كتبتش لكم هذه يعني بليمو، دونك درت لكم مع الرمز اي باراليل على droite دي. واخا باش غتنفعني هاد باراليل كيما قلت لكم هذيك المره باش نلقى ام، وباش غتنفعني هاد باس باغ بي باش نلقى بي. دونك ليكواسيون ريدويت دو لا droite دلتا 1 s'écrit sous forme ديال y égale à mx plus p. عندي هنا دو زانكوني شنو هما؟ عندي m و p. calculons m. calculons m. اشنو هي الطريقه باش كنحسب m؟ قبيله بالنسبه لا droite ليكواسيون ريدويت لا droite ا b لقينا m درنا y b moins y a sur x b moins x a. دابا هاد لا droite سميتها دلتا 1. غنستعمل هاد الباراليزم. اشنو غندير؟ عندي دلتا 1 باراليل ا دي، سيتادير عندهم نفس الكوفيسيون ديريكتور. وشحال الكوفيسيون ديريكتور ديال دي؟ هو هذا 3 sur 2. اللي ما لقاش هاد الكوفيسيون ديريكتور صحيح ما يمكنش يجاوب هاد لا كيسيون بالطريقه اللي هي كوريكت. دونك اون ا delta 1 est parallèle à D, alors M delta 1, c'est-à-dire coefficient directeur de delta 1, égale à coefficient directeur de D. D'où M de delta 1 égale à le coefficient directeur de D, c'est 3 sur 2, d'après la question précédente, il y a la question A, il y a 3 sur 2. Donc, M égale à 3 sur 2. Et je vais vous l'équation réduite de la droite delta. L'équation réduite de la droite delta devient y égale à 3 sur 2x plus p. D'abord, هنا عندنا واحد لانكونو اللي خاصنا نقلبوا عليه اللي هو p. دونك غنديرو calculons p. calculons p. شنو هي الطريقه باش كنلقى p؟ غنستعمل هاد المصطلح ديال او بيان هاد الدوني ديال passant par b. La droite delta 1 passe par B, c'est-à-dire B appartient à la droite delta 1. On a B appartient à la droite delta 1. Donc, شنو غتولي هاد Y مع X ou bien هاد X و Y غنعوضوهم بلي كوردوني ديال B. Donc YB égale à 3 sur 2. 3 sur 2 XB plus P. غنعوض y b ها هي b y ديالها هي 3 ايكالا 3 sur 2 فوا شحال x b ها هي b x ديالها هي 1 بلس p. 3 ايكالا 3 sur 2 فوا 1 هي 3 sur 2 بلس p. 3 sur 2 غنجيبوها ا غوش هي غتكون 3 موان 3 sur 2 ايكالا p. غنوحد المقامات، المقام الموحد هو 2 فوا 3 هي 6 موان هنا 3 فوا 1 هي 3. Donc, 6 moins 3 est 3 sur 2 égale à P, d'où l'équation réduite de la droite delta est delta 1 est Y égale à 3x, 3 sur 2x plus 3 sur 2. Et voilà
l'équation réduite de la droite delta 1. Alors, بالنسبة la question C, déterminer l'équation réduite de la droite delta 2 passant par C et perpendiculaire à D. إذا هاد المعلومة ديال جوج ديال المعطيات perpendiculaire غتنفعني باش نلقى M يعني الكوفيسيون ديريكتور ديال هاد الدروات دلتا 2 و باس باغ سي ديما كتنفعني باش نلقى بي. إذا شنو غندير؟ l'équation réduite de la droite delta 2 s'écrit sous forme ديال y égale à mx plus p. هنا خاصني نقلب على جوج ديال الحوايج اللي هما m و p. donc calculons m اللي هو كوفيسيون ديريكتور ديال دلتا 2. دونك شنو هي المعطيات اللي غنستعمل هاد القضيه ديال بيربونديكولير. on a delta 2 perpendiculaire à D. Delta 2 est perpendiculaire à delta à D par exemple. Donc هنا اشنو قلنا على لي بوزيسيون غولاتيف ديال دو دروات كاينين اما يقدر يكونوا باراليل كما قبيله دلتا 1 مع دي ils sont parallèles c'est-à-dire ils ont un même coefficient directeur. عندهم نفس الكوفيسيون ديريكتور الا كانوا باراليل. ولكن الا كان بيربونديكولير غنديروا البرودوي ديال كوفيسيون ديريكتور ديالهم ايكال موان 1. alors m delta 2 fois m fois md égale à moins 1. donc le produit ديال coefficient directeur ديالهم égale à moins 1. هادشي راه درناه. دابا غير كندير واحد الغابيل و en même temps préparation l'examen. donc m delta 2 fois شحال md يعني الكوفيسيون ديريكتور ديال d جاوبنا عليه في لا كيستيون ا. ها هي md هي 3 sur 2. الكوفيسيون ديريكتور هي 3 sur 2 égale ونحط موان 1. هذه قاعده. دونك البرودوي ديال كوفيسيون ديريكتور ديالهم ايكالا موان 1. هذه قاعده. شنو غندير؟ هي ام دلتا 2 ايكالا غندير موان 1. هاد الملتيبليكاسيون غنرجع ديفيزيون وغندير 3 sur 2 ايكالا موان 1 غنخليها غندير فوا وغنقلب هاد الكسر. هي 2 sur 3 ايكالا موان 2 sur 3. موان 1 fois 2 هي موان 2 sur 3. دونك لقينا دابا هاد ام. هاد l'équation réduite de la droite delta 2 devient donc delta 2 l'équation réduite de la droite هي y égale à شحال قلنا m هي moins 2 sur 3 x plus p. دابا بقى لنا نحسبو p. donc calculons p. شنو هي الطريقه باش نحسبو بي؟ دائما بنفس الطريقه غناخذ واحد لو بوين كي ابارتي ان سي دروات لا. هنا قلنا دلتا 2 باس باغ سي c'est-à-dire سي appartient à la droite دلتا 2. وإلا كان لو بوين سي appartient à la droite دلتا 2 يعني هاد y و هاد x غنعوضهم بلي كوردوني ديال سي c'est-à-dire y c égale à moins 2 sur 3 xc plus p. شحال y c؟ سي ها هي y ديالها هي 1 égale à moins 2 sur 3 fois شحال xc هي c x ديالها هي moins 4 plus p. إذا 1 غتبقى égale à moins fois moins هي plus 2 fois 4 هي 8 sur 3 égale à p. pardon 1 plus donc هاد 8 sur 3 نجيبو لهنا غنبدلو لو سيني 1 moins 8 sur 3 égale à p. غنوحد المقامات. المقام الواحد هو 3 3 fois 1 هي 3 moins 8 donc 3 moins 8 هي moins 5 sur 3 égale à p. donc دابا لقينا p. donc l'équation réduite de la droite delta 2 devient y égale à moins 2 sur 3x moins 2 sur 3x هي moins 2 sur 3x plus p. شحال لقينا في p هي moins 5 sur 3. Et voilà l'équation réduite de la droite delta 2 qui passe par le point C
est perpendiculaire à la droite D. Alors, d'abord la question suivante. La question numéro 8, déterminer l'équation réduite de la médiatrice du segment BC. اش كيعني لا ميدياتريس ديال بي سي؟ غنرسم هنا سيغمون بي سي، ها هو باغ اكزومبل سيغمون بي سي. اش كيعني لا ميدياتريس؟ نسميو هاد لا ميدياتريس، نسميه مثلا ديتيرمين ليكواسيون ريدويت لا ميدياتريس، نسميه ال باغ اكزومبل ال لا droite ال. médiatrice ديال بي سي c'est-à-dire il passe par le milieu du segment BC. ها هو لا ميدياتريس هو ال، c'est-à-dire هاد ال la droite L passe par le milieu de BC. هاد le milieu نسميها واحد le point par exemple E، puisque ما عندناش هنا E نسميه E. c'est-à-dire que باش نشرح لكم c'est-à-dire que L la droite L passe par E. شكون هي هاد E؟ milieu de segment BC. واش ناخر et perpendiculaire à la droite BC. Ou bien on changer BC puisque عندنا واقيلا AB. ou bien نخليها نيت BC ماشي مشكل. دونك عندنا هنايا L passe par E. هاد passe par E غتنفعني باش نلقى P. وهاد perpendiculaire à BC باش نلقى بها M. دونك غنتبع الخطوات بواحد الطريقه اللي هي منطقيه وغنلقى لا ريبونس. اشنو غندير؟ l'équation réduite de la droite BC s'écrit sous forme ديال y égale à mx plus p. خاصني نقلب على m وخاصني نقلب على p. هنا m وهنا p. m كيفاش غنلقى m؟ c'est-à-dire le coefficient directeur عندي BC perpendiculaire à L. L perpendiculaire à BC. Les deux droites sont perpendiculaires. ولا قبل ما ندير انايا équation réduite باش نسهلو يعني العمليه باش ما تخربقوش، اشنو غندير؟ غنلقى بعدا لي كوردوني ديال لو بوين او. دونك خاصني لي كوردوني ديال لو بوين او، حيت قلنا هنايا ال باس باغ او، ولكن او ما عنديش لي كوردوني ديالها. شنو هي او؟ او ميليو ديال بي سي. دونك اكس او ايغالا اكس بي بلس اكس سي divisé par 2 ou YE égale à YB plus YC divisé par 2. نقلبو بعدا على لي كوردوني ديال لو بوين او بعدا نلقاوهم هما الاولين. دونك غنديرو XE égale à، دونك عندي XB plus XC. XB هي 1 plus XC هي moins 4 sur 2 و YE égale à YE égale à YB هي 3 plus YC هي 1 divisé par 2. Donc XE égale à 1 plus moins 4 هي moins 3 sur 2. وهنا YE égale à 3 plus 1 هي 4 divisé par 2 هي 2. Alors les coordonnées ديال E هي moins 3 sur 2 2. هما les coordonnées ديال le point E. دابا عاد غندير équation réduite de la droite ديال L, c'est-à-dire la médiatrice L, s'écrit sous forme de y égale à m x plus p. شنو هما لي زانكون اللي عندي هنايا؟ عندي m و p. donc calculons m. كيفاش غنحسبوا m؟ m غنحسبها بهذا لو تيرم ديال perpendiculaire. on a L, la droite L est perpendiculaire à la droite BC, c'est-à-dire que M de L fois M de BC égale à moins 1. خاصني دابا نحسب M ديال BC. calculons M ديال BC. عاد من بعد نشوف شنو غنلقى. M ديال BC égale à شنو هي القاعدة؟ هي YC moins YB sur
xc moins xb xc moins xb وغنعوض شحال y c ها c y ديالها هي 1 moins y b ها هي b y ديالها هي 3 sur xc ها c y ديالها هي moins 4 moins xb ها b x ديالها هي 1 donc m ديال bc égale 1 moins 4 1 moins 3 هي moins 2 sur moins 4 moins 1 هي moins 5 moins 2 sur moins 5 هي 2 sur 5 دونك ها هي m de bc اشنو غتولي هادي غتولي هي m ديال l fois m ديال bc égale moins 1 وهاد m bc لقيناها شحال هي 2 sur 5 دونك نعاود هادي ب 2 sur 5 donc ml fois 2 sur 5 égale moins 1 alors m ديال l égale moins 1 sur 2 sur 5 égale moins 1 هاد la division غنرجع multiplication غنقلب هاد الكسر 5 sur 2 alors m de l égale moins 1 fois 5 sur 2 هي moins 5 sur 2 donc هي m coefficient directeur ديال la droite l donc اشنو غتولي هادي l'équation réduite ديال l اشنو غتولي devient y égale m هي moins 5 sur 2 x plus p donc نقلب على p calculons p كيفاش غنلقى p غنقلب على واحد لو بوين qui appartient à cette droite là قلنا l passe par e يعني لي coordonnées ديالها ديال e ها هي e moins 3 sur 2 2 دونك اشنو غنديرو on a نكملو ليه on a e appartient à la droite l donc هاد y وهاد x غنعوضهم بديال e بلي coordonnées ديال e y e égale moins 5 sur 2 xe plus p y e شحال عندي y e هي 2 égale moins 5 sur 2 fois شحال x e هي x e moins 3 sur 2 plus p donc 2 égale moins 5 sur 2 fois moins 3 sur 2 هي 15 sur 4 plus p 2 غنجيب هاد 5 15 sur 4 لاجي غتولي moins 15 sur 4 égale p غنوحد المقامات المقام الموحد هو 4 4 fois 2 هي 8 moins 15 8 moins 15 هي moins 7 sur 4 égale p donc غنلقيت دابا p شنو غتولي d'où l'équation réduite de la droite L la médiatrice de segment BC هي y égale moins 5 sur 2 x plus moins هي moins 5 sur 4 et voilà l'équation réduite de la droite L médiatrice de segment BC. دوزو لآخر سؤال في هاد l'exercice. Donc la question numéro 9, tracer delta 1 et delta 2 dans un repère orthonormé. Donc اشنو غندير غناخد l'équation réduite de la droite delta 1 هي الاولى هي y égale 3x 3 sur 2x plus 3 sur 2. اشنو غندير غندير واحد هاد دلتا 1 هو واحد لا دروات باش نرسم لا دروات خاصني دو بوين. اشنو غندير واحد طابلو في اكس و y غنعطي الاكس مثلا واحد لا فالور وغنلقى y الا عطيت مثلا الاكس هنايا موان 1 باغ اكزومبل موان 1 3 فوا موان 1 هي موان 3 موان 3 بلس 3 هي 0 ديفيزي باغ 2 هي 0 ولا عطيت مثلا الاكس ايكال 1 غتكون 3 فوا 1 هي 3 3 بلس 3 هي 6 ديفيزي باغ 2 هي 3 دونك الوغ هاد الطابلو ديال دلتا 1. دابا بالنسبه لدلتا 2 ليكواسيون ديالو هي y ايكال انا خديت عاودت لي دوني هنايا ديال دلتا 1 و دلتا 2 باش نعقل عليهم موان 3 sur 2 موان 2 sur 3 x موان 5 sur 3 غنديرو كذلك الطابلو في x و y
غنعطي الاكس واحد لا فالور. باغ اكزومبل غنعطي الاكس مثلا نعطي واحد لا فالور اللي ممكن تعطيني واحد لا فالور بالنسبه لايكغيك اللي هي مضبوطه. دونك الا خديت 2 غنعطيها مثلا موان 1. دونك موان 2 فوا موان 1 هي 2. 2 موان 3 2 موان 5 هي موان 3 سور 3 هي موان 1. نعاود هنا موان 2 فوا موان 1 هي 2. 2 موان 5 هي موان 3 موان 3 سور 3 هي موان 1. وإلا خديت باغ اكزومبل 2 x إيكال 2 شحال تكون إيكغيك؟ موان 2 فوا 2 هي موان 4. موان 4 موان 5 هي موان 9 ديفيزي باغ 3 هي موان 3. دونك عندي هنا لي دو طابلو. هنا اش كيعطيني هادي موان 1 0 يعني كاين واحد دو بوين دو كوردوني او بيان عندي في ليكزيرسيس ا غنسمي بوين اخر مثلا اف موان 1 0 وهنا جي 1 3. غنرسم هادو في الغوبير وغنرسم واحد لا دروات هذيك هي لا دروات دلتا 1. مثلا هنا ناخدو واحد كمثلا موان 1 و اس باغ اكزومبل 2 موان 3. دونك غنرسم هاد لي دو بوين وغنرسم لا دروات هذيك هي لا دروات دلتا 2. داكشي اللي غندير. دونك هذا هو الغوبير اورتونورمي يعني او اي ايكال او جي. غنرسم واحد هاد لو بوين باغ اكزومبل اف موان 1 0. دونك ها هي موان 1 في اكس ايكال موان 1 y ايكال 0. ها هي اكس ايكال موان 1 و y ايكال 0 سيتادير البوين الاول مناش غيمر هاد لا دروات دلتا 1 والثانيه هو لو بوين جي 1 3. ها هي 1 ولوردوني هي 3 1 2 3. دونك غتكون كيلكو باغ تقريبا هنا. دونك هاد لا دروات اللي غنرسم كي باس باغ هاد لي دو بوين هو لا دروات دلتا 1. دونك غنرسم بحال هكا فوالا لا دروات دلتا 1. وبالنسبه باش نرسم دلتا 2 عندي هاد دو بوين. الطريقه باش لقيتهم بهاد لا ميثود ديال كنعطي الاكس واحد لا فالور وكنلقى ايكغيك. دونك كا موان 1 هي موان 1 تقريبا هنا البوين الاول والثاني 2 موان 3 ها هي 2 موان 3 موان 1 موان 2 موان 3. اذا الانترسيكسيون غتكون تقريبا كيلكو باغ هنايا. تقريبا هنا وغنرسم هاد لا دروات كي باس باغ هاد لي دو بوين. فوالا غنسمي هادي دلتا 2 اي فوالا التراساج ديال هاد لي دو دروات في الغوبير اورتونورمي او اي جي. دونك هذا فيما يخص ليكزارسيس نيميرو 2. انا حاولت باش ندير لو ماكسيموم ديال لي كيستيون واللي هما لي كيستيون لي شويه كومبليكي. كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي هذا. دابا غندوزو لا ترانسلاسيون. Alors, بالنسبة l'exercice numéro 3, A, B, C, D, un parallélogramme. La première question, tracez E, l'image de C par la translation qui transforme A, B en D. إذن أول حاجة غنرسم parallélogramme. Donc عندي A, B, C, D parallélogramme. Donc عندي هنا واحد الفيكتور ديال ترانسلاسيون. شنو هو الفيكتور ديال ترانسلاسيون؟ يعني عندي la translation qui transforme B en D. يعني vecteur de translation هو BD. أنا غنرسم هاد الفيكتور باش يبان لينا اشنو غنديرو. دونك ها هو فيكتور دو ترانسلاسيون اللي بلو روج. بغيت دابا او ليماج دو سي. كاين واحد او ليماج دو سي باغ لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم بي اون دي. اذا الفيكتور دو ترانسلاسيون هو بي دي. باغي نرسم او ليماج ديال اش ديال سي. دونك سي او فين غتكون او؟ واش ها الجهه؟ الا كانت او لهاد الجهه ما عنديش نفس لو سونس بين بي دي و سي او. نورمالمون في الترانسلاسيون خاص يكون عند هاد لي دو فيكتور نفس لو سونس. يعني بي هابط لدي تا سي غنكون هابط لاو. كيفاش غنرسم هذا؟
سو فورم ديال باراليلوغرام. اش هي الطريقه باش نرسم باراليلوغرام؟ غنستعمل بيكار. شنو كندير باش نرسم؟ اولا غناخدو لا ديستونس بي دي وغنحولو البيكار لسي وغنرسم واحد القوس بحال هكا. دونك هاد لا ديستونس بي دي ايكالا لا ديستونس سي او، ولكن او معرفتش بالضبط فين غتجي باش يكون عندي باراليلوغرام. غناخدو لوطر كوتي غناخدو لا ديستونس بي سي وغنجيب البيكار لدي وغنديرو لانترسيكسيون. دونك هنا لانترسيكسيون هو او، دونك لو بوين او غتجي هنا او. دونك هذا غيكون بيان سور غيكون باراليلوغرام. هذا غيكون باراليلوغرام. علاش؟ لان او ليماج دو سي par la translation qui transforme B en D. هذا بالنسبة لا بروميير كيستيون. دابا غندوزو لا دوزيام كيستيون. Alors بالنسبة لا دوزيام كيستيون trace CF tel que CF égale à CA plus CB. دونك هنا عندي لاديسيون ديال دو فيكتور. شنو هما لي دو فيكتور؟ عندي CA غنرسمها بلو نوار باغ اكزومبل باش يبان اش كندير. عندي CA هي CA plus CB هي CB. إلا عقلتو على الدرس ديال لي فيكتور، هاد لا سوم ديال هادو غيعطيني واحد الباراليلوغرام. دونك سي اف ايكال سي ا بلس سي بي، يعني عندي واحد الباراليلوغرام. علاش؟ لان عندي هنايا المجموع ديال دو فيكتور. اذا فين غتكون اف؟ هنا عندي هاد دو فيكتور سو فورم ديال في، و لو بوين اللي غيشكل ليا باراليلوغرام غيكون الانتيريور ديال هاد في، غيكون هنا كيلكو باغ هنايا لو بوين اف. دونك كيفاش غنرسم لو بوين اف؟ غناخد بيكار لا ميم ميثود. دونك غناخدو سي ا لا ديستونس سي ا، غنحول الابره لبي وغندير واحد القوس، ومن بعد غناخدو لا ديستونس سي بي وغنمشيو للسي لا غنرسم واحد القوس. دونك لانترسيكسيون هو لو بوين اف، هنا اف. فوالا. دونك قلنا هذا قلنا باراليلوغرام. هذا باراليلوغرام. دونك الا شفتو هنايا باش نناقشوا شحال من باراليلوغرام كاين، في الحقيقه كاين 4 باراليلوغرام. كاين ا بي سي دي ها الاول، وكاين الثاني بي سي او دي هو هذا، نديروه بلو روج باغ اكزومبل. ها هو يبان لينا بلو روج. دوزيام باراليلوغرام هو هذا، وكاين التروازيام هو اللي بلو نوار. دونك كاين اللي بالزرق واللي بالاحمر واللي بالكحل. 3 باراليلوغرام. دابا نشوفوا لا كيستيون اش كتكون لا كيستيون. Troisièmement, montrer que D est le milieu du segment AE. بغينا نبينو أن D le point D هو هذا le milieu du segment AE، يعني هو هذا السيغمون هذا D le milieu du segment AE. اشنو غندير؟ إلا عقلتو في التقنية باش كنا كنخدمو في الدرس ديال فيكتور اي ترانسلاسيون، كنا كنديرو 1 ايكال 2 باغ اكزومبل، 1 ايكال 2 و 2 ايكال باغ اكزومبل 3. من بعد كنحيدو هاد 2 مع 2 كتعطيني 1 ايكال 3. ماشي لي نومبر بيان سور، راه قلتها لكم شحال من مره، ماشي لي نومبر، ولكن قلنا واحد الفيكتور ايكال ان اوتر فيكتور. اذا هنا عندي نسمي هادي وهادي غنسميها 1 3، هادي نسميها 1 وهادي 3. وفين هي 2؟ يعني شي فيكتور اللي كيساوي لنا ا دي
و en même temps كيساوي لنا دي او، هو هاد بي سي هذا سميه 2. اذا شنو غندير؟ خاصني نبين ان ا دي ايكالا بي سي، هي ا دي ايكالا بي سي دي نوتر كوتي، ا دي ايكالا بي سي، وغنبين تاني ان دي او ايكالا بي سي، دي او ولا بي سي بحال بحال ايكالا دي او. الوغ اش كيعطيني في الاخر؟ غنحيدو بي سي مع بي سي، غتبقى لي ا دي ايكالا دي او. وإلا كانت ا دي ايكالا دي او سيتادير او لو ميليو دو سيغمون ا او. دونك هذه هي الطريقه اللي غنخدم عليها. دونك شنو غندير؟ دونك لا ريبونس ديال لا كيسيون نيميرو 3 شنو غندير؟ خاصني نبين ان ا دي ايكالا بي سي. كيفاش؟ ها هي ا بي سي دي ان باراليلوغرام. دونك اون ا ا بي سي دي باراليلوغرام، باراليلوغرام كملوها من عندكم. دونك اش كيعني؟ ا بي سي دي باراليلوغرام سيتادير فيكتور ا دي ايكالا فيكتور بي سي، ا دي ايكالا بي سي. غنسترت منها نسميها 1. هي العلاقة 1. من بعد خاصني نبين ان دي او ايكالا بي سي، يعني بي سي ايكالا دي او، يعني خاصني نبين ان هذا باراليلوغرام. باش غنبين ان هذا باراليلوغرام غنستعمل هادي او اي اون ا او ليماج ديال اش؟ او l'image de C par la translation qui transforme B en D. Est-ce qu'il y a l'image de C par la translation qui transforme B en D? Donc on dit l'image de C par la translation qui transforme B en D, c'est-à-dire هذا parallélogramme. C'est-à-dire que B, C, E, D, parallélogramme. Ou là qu'un B, C, E, D parallélogramme, donc on dit B, C, E, D parallélogramme, donc BC égale à DE. BC égale à DE. غنسميها 2. دونك إلا لقيت هادي مع هادي وغنحيد هداك الفيكتور اللي كيتعاود دابغي 1 et 2 on conclut que d'après 1 et 2 on conclut que هاد بي سي مع هاد بي سي غنحيدوها. شنو غيبقى ليا؟ ا دي ايكالا دي او. وإلا كانت هاد ا دي ايكالا دي او دو دي اي milieu le milieu de segment AE. Et voilà la réponse de la question numéro 3. D'abord, on résout la question numéro 4. Donc, on résout la dernière question de l'exercice. Montrer que FE égale à 3BC. FE, من هاد F لهاد E كتساوي 3 fois BC. On a FE égale à من F ل E اش كتساوي؟ هي FA plus AD plus DE. FA غنطبقو شال هي FA plus AD plus DE. Alors FE égale à FA كتساوي لنا BC. علاش؟ لأن هذا باراليلوغرام، هذا اللي بلو نوار باراليلوغرام، إذا غنعوضو FA par BC plus
اد دي باش غنعوضو اد دي، ها هي اد دي ايكالا بي سي بلس بي سي بلس دي او. شحال كتساوي دي او؟ دي او هي بي سي. الوغ اف او ايكالا بي سي بلس بي سي هي دو بي سي، دو بي سي بلس بي سي هي توا بي سي. اي فوالا لا ريبونس. غير هنا ملي غتجيو هنايا غديرو، ملي غتبغيو تعوضو هنا اف ا غديرو on a CF égale à CA plus CB, c'est-à-dire que FBCA parallélogramme, donc FA égale à BC. ومن بعد غتعوض هاد FA بهاد BC. أما هاد AD déjà عندكم d'après la question précédente عندكم AD égale à BC، donc غنعوضو AD BC. وهادي DE عندكم حتى هي d'après la question précédente DE égale à BC. دونك بي سي بي سي بي سي هي توا بي سي. اذا هذا فيما يخص هذا النموذج ديال الامتحان الجهوي رقم 1. كنتمنى تكونوا فهمتوا يعني لو ماكسيموم بوسيبل. دونك حاول باش نختاريت يعني لي كيستيون اللي هما طري ديفيسيل، شي شويه يعني غير المعتاد، وحاول باش ندير لي كيستيون اللي هما اللي مخبيين ما كيكونوش دائما كيتعاودوا في لي زيكزامان. دونك باش تكونوا على علم هاد لو جور ديال لي كيستيون، باش الا جاب الله تحط لا كيستيون تعرفوا كيفاش تجاوبوا. كنتمنى لكم التوفيق، وما عليكم الا تبريباريو واستعدوا مزيان الامتحان، وان شاء الله راه يكون خير. دونك as we say every day, see you next time ان شاء الله.